السلام عليكم. مرحبا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله، يا رب تكونوا كلكم لاباس وتكونوا بصحه جيده. كيف ديما كنعتذر على الغيبه حيت كنغيب فعلا، راني في اون سيمين ما حطيت حتى شي فيديو، ولهذا السبب جيت ندير لكم هذا الفيديو. او ميم طون والله الا توحشت الكاميرا، توحشت انني نهضر معكم، توحشت انني نتواصل معكم. ولكن كيف كنقول ديما هذا هو جهدي. غير هذا الموضوع ديال اليوم. بغيت انني نقول لكم علاش ما حطيت حتى شي فيديو. الوغ ما حطيت حتى شي فيديو حيت نورمالمون كنت باغيه نحط ان فيديو لو سامدي، هذا السبت هذا كنت باغيه نحط لكم واحد الفيديو، كنت باغيه ندير واحد الخريجه. نمشي ندير واحد الدوره، المهم جيت اكسيون، حيت اكسيون دابا مشيت له من اخر مره كنت صورت لكم شي 3 السيمانات. المهم توحشت ندير واحد الدوره تما، وكذلك قلت ندوز للسونتر كوميرسيال يعني فين كاين المغازان بريمارك. الوغ مشيت لاكسيون فعلا وخديت معايا المهم باش نصور ايتو. البنات فاش وصلت المهم لاكسيون ودخلت، وشنو غادي نقول لكم؟ الكميه ديال الناس نتاع البشر يعني اللي كاينين في اكسيون. المهم حيت مع تقريبا الكل كيخدم توت لا سيمان، المهم كما انا كما جميع الناس كيخدموا يعني توت لا سيمان. يعني عندنا غير هذيك السبت لاننا نقدروا نديروا شي خريجه، يعني سواء نخرجوا اننا نمشيو نديروا لي كورس يعني مشتريات الاكل، ولا او اننا نخرجوا نديروا شي دويره، او اننا نخرجوا فقط للطبيعه، يعني هذاك المهم لو ويكاند. الوغ فاش مشيت لقيت كميه ديال الناس نتاع البشر، وفاش كان هذيك الكميه تالمو يا دي موند والله بحال الحج. فاش دخلت ضربني واحد الصهد الوجه، حسيت مع الصهد يعني. المهم راه واحد البلاصه اللي كيكون فيها الناس بزاف بطبيعه الحال غادي تكون فيها الحراره، تكون فيها الصهد. المهم مع ذلك جي ايزيتي، قلت ندخل ما ندخلش، المهم دخلت. هزيت الكادي ديالي، مشيت اول حاجه بديت بها. كان المهم خاصني هكا شي حويجات، قلت نشريهم او ميم طون نصور لكم، ومن بعد عاد نفوت لاكاس نخلص ونجيب حويجاتي ونجي. الوغ مشيت خديت الكادي، واول حاجه المهم مشيت خديت هذاك لو بابي كويسون، لو بابي اللي كنديروه في، المهم اللي كنديروه باش نطيبوا به سوا كاطو ولا كيك ولا خبز، ولا المهم البنات راكم عارفينه. اون فوا خديتو، بقيت نحس مع راسي ما قدرتش نزيد، عاد نتمشى عاد في اكسيون، عاد ندور ولا باش انني غادي عاد نشري حوايج اخرين ولا انني نصور، ولا ما قدرتش. تالمو يا دو موند، تالمو كاين الناس، تالمو هذاك ليسباس مع هاد اكسيون اللي يعني اللي قريبه لي صغيره بزاف. وتالمو ما قدرتش والله البنات الا سمحت. هذاك المزيه كنت يعني خديت غير لي بابي كويسون، ما خدرتش يعني لي كورس، لو كان يمكن خدرت لي كورس بزاف. يمكن لو كان راني سمحت هكذاك في الكادي يعني ما خاصنيش نديرها كمي، يمكن لو كان راني ما قدرتش. حسيت راسي بحال لي، المهم جيتي ايتوفي بحال نقولوا مخنوقه. والسخانه في هذاك، والناس البشر يعني حتى ولا كنت باغيه نصور ما غاديش نقدر نصور على خاطري. وتالمو هذاك اكسيون يعني صغير شي شويه. الوغ خديت هذاك البابي كويسون رديته في بلاصتو فين كان، وصايي وهذاك لو كادر رديته في بلاصتو وخرجت وما شريت حتى شي حاجه. انا قلت بما انه خرجت قلت لابد ما خاصني نصور شي حاجه باش نحطها يعني في يوتيوب اليوم. يعني هادشي اللي كنقول لكم على نهار السبت، وهذا الفيديو اللي راني كندير اليوم يعني نشرح لكم علاش وما حطيتش، وميم طون حتى نتوما تكونوا عارفين، وهكذا غير باش بعد على الاقل يكون تواصل بيناتنا، وانني ما نقطعش يعني انني ما نغيبش. قلت مره الى سبحان الله انني حتى ولا غبت وما قدرتش ندير شي موضوع ولا ما ندير شي حاجه، المهم ما نقطعش يعني في مره مي انني او موا يعني نتواصل معاكم. الوغ حطيت وخرجت، وقلت بما انه خرجت لابد ما نصور شي حاجه. بقيت نفكر قلت سي بون ندير سونتر كوميرسيال ونصور في كريتاي. البنات والله سي لا ميم شوز. مشيت لبريمارك. انا نظن خص هي لا بغيت نصور بحال، المهم حنا الجهه ديالنا من هنايا، هاد الجهه اللي يعني ساكنه فيها انا، واحد الجهه اللي هي فيفونت، يعني توجور كاين لي ماغازان الناس فيهم عامرين، يعني سواء ملاندي ولا ماردي ولا كان السبت ولا. الوغ انايا دابا الا بغيت نصور لكم خاصني على الاقل ما نمشيش السبت، وخاصني شي نهار ما نخدمش يعني في بحال نقولوا في لا سيمان، وخاصني نمشي بكري.
الوغ على حسب لي حيت شفت كنت كنشوف يعني في يوتيوب ايتو البنات اللي كيصوروا في بريمارك ايتو، شفت انهم كيمشيو بكري. باغ اكزومبل حنا بريمارك كتحل مع 10 مع 10 الصباح، انهم البنات كيمشيو بكري وكيبقاو يستناو عند الباب نتاع بريمارك. اون فوا كيحلوا كيدخلوا، وانها كتكون شي شويه يعني خاويه، وتما كيقدروا انهم يصوروا. نظن خاصني ندير بحال هكذا. قلت لكم البنات مشيت لبريمارك وتالمون يعني عاوده كاينه عامره عامره عامره. وبما انه هاد الفيروس نتاع كورونا كيف راكو عارفين دابا راه ماشي للعب، يعني راه سي سون دي لي شو سيريو، راه ما كاينش اللعب. راه كيف كتشوفوا في الاخبار، كيف انا متابعه الاخبار، كيف نتوما متابعين الاخبار، انه يعني خص فعلا الاماكن اللي كتكون فيها الناس بزاف، وكتكون هاد الاماكن بحال هاد المجمعات ولا يعني هاد الاماكن اللي كيكون فيها الناس بزاف، من الاحسن ان الواحد ما يمشيش. وانايا غير اون فوا دخلت لبريمارك، شفت عاوده كاين هذاك الكم الهائل ديال الناس، والمهم ورجعت في حالتي. وانني لو سامدي يعني لذلك يعني هذاك النهار ما شريت والو وما صورت والو ورجعت للدار. لهذا هذا النهار درت لكم هذا الفيديو باش نشرح لكم، حيت البنات كيف كتشوفوا انه من خلال الاخبار ومن خلال فعلا الحوايج اللي راهم كيقولوا لنا في لاتيلي، ومن حوايج المعلومات اللي راهم يعني كيدوزهم في لاتيلي، فريمون خاص الوقايه. ما رانيش نقول لكم انني انايا ما رانيش نخرج ولا ما رانيش عايشه حياتي، نو عايشه حياتي عاديه، ولكن الواحد يدير الحذر الوقايه. حيت اي مكان فيه مجمع وفيه ناس وفيه بشر يعني فيه الناس بزاف، هذيك هي لو مومون اللي فاش كيكون يقدر يكون يشكل خطر الواحد انه ايفيتي. فوالا انه ايفيتي. راكو كتشوفوا يعني متحف اللوفر، حيت كيكونوا فيه ناس وكيفيزيتيو الناس، بطبيعه الحال راهم يعني وقفوا يعني بوغ لانستون يعني الزياره. لذلك انه حتى مثلا باغ اكزومبل لي سينما، الا كتشوفوا في الاخبار راهم قالوا يعني لي زون والاماكن اللي يقدروا يكونوا فيهم ناس، مثلا السينما. مثلا هما ما غاديش يقدروا يقولوا لنا فوالا ما تمشيوش لي سونتر كوميرسيال، ما غاديش يقدروا يقولوا لنا، ولكن الشخص نفسه هو يعرف كيفاش انه الا كان بحال نقولوا انا او انت او انت، يعني ماشي ضروري انكم تمشيو لهاد الاماكن، يعني ما تمشيو لهمش، يعني فقط غير بوغ لانستون باش الواحد يعرف، حيت لا كونتاميناسيون فعلا راها زايده وكتزيد. وكيف كما قالوا اليوم في الاخبار اننا كيف كنقولوا كنا في لافاز 1 ولينا في لافاز 2، دونك حنا غادي ندخلوا في لافاز 3، واللي هي انهم غادي مثلا يقدروا يقولوا لنا حتى لو ترونسبور اون كومان من الاحسن ان كل واحد يستعمل لا فواتور ديالو ولا يتمشى على رجليه، ولا حيت باش ما يكونش المهم الناس بزاف في الترونسبور اون كومان. المهم هادو عاد حوايج راهم كيقولوهم، وانا كنت كنشوف يعني الصباح شويه د الاخبار ايتو. المهم هادشي ماشي راني نقول لكم باش نخوفكم ولا لا، انا غير نقول لكم انا علاش ما مشيتش، ما قدرتش انني ندخل ونصور، حيت كاين الناس بزاف بزاف بزاف، وتالمو المهم حسيت مع راسي بحال اللي مخنوقه وخرجت. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم، المهم انه قلت بما انه انايا كنحط يعني على الاقل كندير كل اسبوع كنحط اون فوا موضوع يعني كيخص الاوراق والاداره وما يخص يعني حوايج فرنسا. قلت ربما يجيو ايام انني ما نقدرش نحط لكم بحال هاد المواضيع، واش ما عندكمش مشكل انني نقدر ندير لكم البنات اي حاجه، مثلا نهضر لكم في موضوع اجتماعي. يعني انايا يعني بالمده اللي عشتها هنايا في فرنسا بطبيعه الحال نكون نعرف اشياء، يعني حوايج كيف قلت لكم سي بوغ سا درت يوتيوب، يعني نبارطاجي هاد الاشياء معكم، سواء كانوا اداريه او كانت اي حاجه اخرى يعني في الحياه. مثلا انا قلت ربما ما نقدرش ندير لكم على شي يعني اشياء اداريه، واش سافو ديرونج با، واش حتى نتوما المهم تشاركوني وتقولوا لي رايكم. مثلا بانت ليا بغيت ندير لكم نقول لكم فوالا ها لو ماسك اللي كنستعمل لوجهي، واش مثلا نقول لكم فوالا راني شريت هاد الحاجه او شريت هاد الحاجه يعني بثمن مناسب، حتى نتوما ربما نعطيكم فكره انكم حتى نتوما تمشيو تاخذوا يعني من هذيك الحاجه. واش باغ اكزومبل كيف كنت كنبارطاجي معكم السفر، يعني بغيت نقول لكم الا كنت قدرت نحط لكم ان شاء الله غادي نحاول نحط لكم كل يعني اسبوع، نحاول ان شاء الله حاجه كتخص الاداره يعني ومنها كتستافدوا منها كيف كندير ديما. ومثلا باغ اكزومبل غادي نعطيو غير مثال، نقول مثلا كل ثلاثاء نحط شي حاجه كتخص الاداره،
و باغ اكزومبل يعني اوراق فرنسيه ولا هكذا. وكل باغ اكزومبل جودي ولا كل سامدي نحط شي حاجه اخرى مختلفه تماما، يعني كما درت لكم المره الفايته فاش درنا الدجاج بالزيتون انا وهبه باغ اكزومبل. ولا نقدر مثلا ندير لكم كيف قلت لكم مثلا ندير ان ماسك في الدار نبارطاجيه معكم، ندير شي خريجه نبارطاجيها معكم. يعني بغيت نقول لكم حيت هكذا باش تقدر تكون شي شويه ديال المشاهده متنوعه وباش نرضيو يعني الطرفين، لانه الناس اللي كيتبعوا يعني تو سكي ادمينستراتيف وكذلك الناس اللي كيتبعوا يعني الحوايج اللي كنبارطاجيوهم، يعني الحوايج العاديين اللي كنبارطاجيوهم. هذا هو الموضوع اللي جيت بغيت نقوله لكم، وقولوا لي حتى نتوما الرأي ديالكم، وهكذا غير باش نكون في تواصل معكم وباش ما نقطعش وباش ما نتعطلش عليكم. ونقول لكم ان شاء الله نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والدين والاهل والمال. نقول لكم نهاركم سعيد وان شاء الله نتشافوا في فيديو قادم. السلام عليكم.